كيفك هيثم؟ ولك اهلا بالخواجه، اهلا. ولك كيفك كيفك، طمني عنك، كيفك اليوم؟ انا مو منيحة هيثم، انت امبارح تسرعتي. شوف يا خواجه، افي داعي للزعل، افي داعي للزعل بنوب. انا بحب اللي ما بيثق فيني، لانه مثل ما بيقول المثل اللي فيه مسله بتنخزه. حبيبي انا واثق بتفكيرك، بس نحن وصلنا، يعني شو صار لو اشتغلنا هيثم؟ ولا يهمك خواجه ولا يهمك، يومين وبنرجع وبنشتغل. انا بعرف الا هالناس افيهم الا ما يتصلوا. هيثم حبيبي، في واحد عنده غرض كتير كتير بيلزمنا، بس مش عارفين نوصل له هيثم. شوف اذا بهالمنطقه لك ولك العمى في ايدك بكسرها ولك. لا لا ما لك خواجه، ما لك ما لك، هيكالي ما تعذبني وتلبكني. اذا بهالمنطقه بعت لي اسمه واترك الباقي علي. عرفته عرفته، اعتبره صار عندك، بس ابتنسى حصتي. ها okay، الله معك الله معك. قولي متي ولي. متى؟ قولي متي. متى؟ لك بي الله يلعن بي اللي عرفني عليك. oh my God حبيبي هيثم، هيثم.